انقذوا وسام ابو علي واحموا اللاعب من الحملات الممنهجه. اهو ده بقى يا عزيزي كان ملخص البيان الرسمي اللي اطلقه الاتحاد الفلسطيني عشان ينقذ وسام ابو علي. البيان باختصار شديد بيقول لك ان وسام ابو علي لاعب فلسطيني واحنا لازم نكون في ظهره، واحنا بنطالب هاني ابو ريده والاتحاد المصري لكره القدم انهم يحموا اللاعب ويقفوا جنبه ويساعدوه، وبنطالب النادي الاهلي ان هو يقف جنبه ويمشيه ويروح امريكا عشان احنا بنحب امريكا، وامريكا دي جميله قوي، وسيبوا اللاعب يلعب براحته يا جماعه، سيبوا الواد يلعب بقى. يوم 5/9 سنه 2024 كان اول ماتش لوسام ابو علي بعد ما طلع الباسبور الفلسطيني بمساعده النادي الاهلي، وبعد ما راح النادي الاهلي كان اول ماتش ليه قدام كوريا الجنوبيه، وبيلعب جنب عدي دباغ اللي بالمناسبه فلسطيني ابا عن جد، وكمان بيلعب في منتخب فلسطين من 2018 على عكس وسام ابو علي اللي كان بيلعب في الدنمارك من 2016. ودي بقى ارقام وسام ابو علي مع منتخب فلسطين، لعب 10 ماتشات وسجل 4 اهداف. كامل الاحترام للشعب الفلسطيني وما نقدرش نحكم على حد او ناخد حد بذنب حد، ولكن وسام ابو علي حط نفسه في حته وحشه قوي مع النادي الاهلي. واخيرا ده كان رايي، المهم رايك انت، قول لي شايف النادي الاهلي المفروض يتعامل ازاي مع ملف وسام ابو علي.